Alors, من بعد ما شفنا la notion de classe وشفنا كيفاش يمكن لنا نكريو ان اوبجي ونينيسياليزي ونأكسيديو لي زاتريبيو اي لي ميثود ديال لا كلاس. جا الوقت اللي نتعلمو الاكسس موديفايرز. اكسس موديفايرز تو سامبلومون هي لونكابسولاسيون، وهاد لونكابسولاسيون كيما تتعرفوا في لوريونتي اوبجي كاينين 3 تيب: public, private and protected. Alors, public, par défaut, les éléments إلا ما déclarيناش لهم l'encapsulation أو l'access modifier automatiquement تعتبرهم type script comme public. Par contre, إلا كنا بغينا أن attribut comme privé, il suffit أننا نجيو هنايا نديرو private مثلا لهاد l'attribut name. Alors لاحظوا معايا هنا مي غادي نجي ونكتب contact، يعني l'objet اللي عاد دابا درنا ليه l'instanciation درت point automatiquement تيافيش ليا que affiche contact اللي هي لا ميثود ديالنا و l'attribut téléphone. Par contre name ما بقيناش نقدروا ناكسيديو ليه، علاش؟ لانه دابا لا بورتي ديالو private. اوكي دونك لاحظوا معايا لا حيت انا private منها ودرت انغيستري اوتوماتيكمون غادي نجي ندير بوين، دابا عندنا لاكسي ليها. اوكي دونك private تيحدد لنا لي زاتريبيو على لي ميثود اللي نقدروا ناكسيديو ليهم. مثلا الا كان عندي هذا الاتريبيو هذا private، دونك يمكن لينا ناكسيديو ليه كو ابارتيغ من اون ميثود عندنا في نفس لا كلاس. نقدروا نكرييو اون فونكسيون get name، اوكي ونديرو return this dot name. هذه هي الطريقه الوحيده باش نقدروا نريكوبيريو ان اليمون او لا ان اتريبيو ديكلاري بريفي. La même chose pour la modification. باش نموديفيو مثلا هاد الاتريبيو خاصنا ضروري ما نكريو اون ميثود، وهذيك لا ميثود خاصها تكون بوبليك، ووسط ديك لا ميثود يمكن لينا ديك الساعه نديرو ان تريتمون على داك لاتريبيو. اوكي اما الا كان لاتريبيو بهاد الطريقه بريفي وبغينا ناكسيديو ليه ديريكتومون ما عندناش لا بوسيبيليتي باش ناكسيديو. دايوغ الا درت مثلا انايا فورسيت ودرت هنايا نيم اوتوماتيكمون عطينا اون ايرور تيقول لنا ما يمكنلياش ناكسيدي لهاد نيم. هايا اوكي is private and only accessible within a class contact، يعني لي زيليمون او لي ميثود اللي كاينين عندنا في نفس لا كلاس. مثلا الا جيت هنايا بور لا دوزيام ولا لو دوزيام اتريبيو درت ليه private، شوفوا معايا اوتوماتيكمون ما غاديش يبقى يطلع ليا بجوج، غيطلع ليا كو لا ميثود affiche contact et aussi get name. سي بون. وي بار ديفو لي زيليمون ديال لا كلاس اللي ما ديكلاريناش فيها لا بورتي تيعتبرهم بوبليك. مثلا هنايا عندنا كيت نيم اي افيش كونتاكت ما ديكلاريناش ليهم لا بورتي ديالهم اوتوماتيكمون عطيهم بوبليك. يمكن لينا نكتبوها بالطريقه هذه او لا ما نكتبوهاش اوتوماتيكمون تعطيها بوبليك. سي بون، يعني الا ما كناش دايرين لا بورتي غيعتبرها بوبليك، درنا لا بورتي سي بون راه ديجا راه بوبليك. ومن الاحسن بويسكو بغيتي تعتبرها بوبليك بلا ما تكتبها سي بون باش يبقى عندنا لو كود كلين. غنوريكم دابا واحد لافونتاج كاين في التايب سكريبت، هو ان لاحظوا معايا هنا كاين ان رودوندونس. مثلا هاد لي زيليمون اللي دوزنا كوم بارامتر في الكونستركتور عندهم نفس لي نو ديالاش ديال هاد لي زاتريبيو اللي كاينين عندنا في الكلاس، نيم تليفون. الوغ كاينه واحد لا بوسيبيليتي في تايب سكريبت اننا بلاص ما نبقاو نديرو هاد لا رودوندونس لي زاتريبيو ديالنا بهاد الطريقه، وهنايا اصلا غنعاودوهم في لينيسياليزاسيون. تيقول لنا تو سامبلومون غادي نجيو لهاد لي زاتريبيو اللي كاينين هنايا ونديرو لهم لا بورتي ديالهم. مثلا هنايا نديرو لهم بريفيت لانهم ديجا ديكلاريناهم بريفيت. دو ميم بور تليفون غنديكلاريو بريفيت، وهنايا سي با لا بين اننا نديكلاريو باقي هاد لي زاتريبيو لانهم ديكلاريناهم هنايا كوم ارغيومون في الكونستركتور. ولا ميم شوز بالنسبه لينيسياليزاسيون سي با لا بين. هاد ليكريتور هادي ليكيفالون ديال داكشي اللي كنا كاتبين كامل هنايا. الا شدينا لو كونستركتور ودوزنا ليه دي زاتريبيو او لا دي بارامتر، وهادوك لي بارامتر ديكلارينا فيهم لي تيب ولا بورتي ديالهم، اوتوماتيكمون تعتبرهم كوم دي زاتريبيو في لا كلاس. en même temps تيدير l'initialisation d'une façon automatique. هانتوما لاحظوا معايا الا رديت هذا بوبليك وجيت لهنايا كونتاكت، ميم سي دابا ما بقاش عندي داك لاتريبيو راني غندير بوين اوتوماتيكمون هو تيعرفو. علاش؟ لان هاد الكتابه هادي كما قلت لكم سي ليكيفالونس ديال لا ديكلاراسيون دي زاتريبيو هنايا اي او ميم طون لينيسياليزاسيون ديالهم في لو كونستركتور. اوكي دونك هذا واحد لافونتاج كبير كاين عندنا في تايب سكريبت. وحاجه واحده اخرى اللي تري امبورطونط، مثلا كما قلنا بان الا ديكلارينا دي زاتريبيو وما عطيناهمش لا بورتي اوتوماتيكمون تعتبرهم بوبليك. ولكن الا كان عندنا مثلا ان اتريبيو نيم اوكي وبغينا نديكلاريو كوم بوبليك
وما ديكلاريناهش هنا كوم اتريبيو عادي ديكلاريناه هنايا في لو كونستركتور ميم سي لي بوبليك خاصنا ضروري ما نديرو ليه لا بورتي ضروري نديرو لا بورتي ديالو بوبليك نديرو ليه بوبليك بريفيت نديرو ليه بريفيت باغ كونطخ الا كان عندنا ان اتريبيو عادي هنايا اولا اون ميثود يمكن لينا ما نديروش ليها لا بورتي ويعتبرها اوتوماتيكمون كوم بوبليك اوكي دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد النقطه باسكو سي تري امبورطون وغنستعملوها بزاف دورون هاد لا فورماسيون